بسم الله الرحمن الرحيم. بهذا الفيديو رح نحكي عن السيستيك ديزيز اوف ذا كدني. طبعا الموضوع كتير حلو وانترستد صراحة. طيب هلا اول اشي ايش يعني سيست؟ سيست يعني ساك فيها فلويد، تمام؟ هلا بس نحكي كلمة سيست يعني في عنا ساك وفيه فلويد. طيب هلا ايش سبب تكون هاي الساك وتجمع الفلويد اللي فيها؟ السبب كما يلي: بصير في عنا ديفكت بالسيليا سنتروسوم كومبلكس of the tubular epithelial cell. كيف يعني؟ نحكي هون. طيب احنا اول اشي عارفين انه في عنا الكدني بتتكون من نفرون، تمام؟ والنفرون بتكون من تيوبيولز، والتيوبيولز بتكون مغطاه بالابيثيليوم. حلو. هلا في عنا مكون اسمه سنتروسوم، هذا السنتروسوم مسؤول عن البوليفريشن اوف ذا ابيثيليوم، تمام؟ هلا اذا صار في عندنا ديفكت بهذا السنتروسوم معناته البوليفريشن رح يصير عندنا unnormal or uncontrolled، معناته هاي الابيثيليوم اللي هون رح يصير لها بوليفريشن وراح تكون لي هذا السيست نتيجه ايش؟ خلل بالسنتروسوم. حلو. هاي السيست او الساك اللي تكون الكيس نتيجه عندنا البوليفريشن الزياده بالابيثيليال سيل تبعت التيوبيولز الموجوده بالنفرون نتيجه خلل بالسنتروسوم رح يطلع فيها سيليا. حلو. هاي السيليا برضه بتكون ديفكت، بتكون عندنا ابنورمال سيليا، فايش بتصير تعمل؟ بتصير تعمل ري ابزوربشن للفلويد الموجوده هون للتيوبيولز وبتعمل عنا بصوره اكبر. فهيك ايش صار في عنا؟ صار في عنا سنتروسوم ديفكت فيها بوليفريشن للابيثيليوم، عمل لي الساك الكيس، تمام؟ واللي هو يوجوالي بتكون عندنا كيوبويدال سيل او كيوبويدال ابيثيليوم، تمام؟ هاي واحد. الشغله الثانيه ديفكت بالسيليا اللي كونت هذا الساك فصارت تعمل ري ابزوربشن للفلويد فتكون عندنا ساك فيه فلويد. حلو. هلا هي ممكن تتكون على اي سايد من النفرون، ممكن تكون بالكورتكس زي هون، ممكن تكون بالميدلا. اذا اجت على الميدلا ايش بدها تروح تعمل؟ بدها تروح تضغط على البلاد فيزل اللي جنبهم، وبالتالي شو بتعمل لي؟ بتعمل لي اسكيميك انجري. بس تعمل لي اسكيميك انجري رح يبطل يروح بلاد فلو للنيبرينج نفرون، للنفرون الثاني اللي جنب النفرون الافكتد، وبالتالي بقل الاكسجين، وعلى هيك ايش بصير في عنا؟ بنصير نخسر نفرون، لوس اوف نفرون. بما انه عم نخسر نفرون فمعناته ممكن هاي الحاله السيست اذا كانت خطيره وشديده تتحول الى كرونيك رينال فيلير لانه احنا عم نخسر نفرون. طيب نرجع مره ثانيه. ليش كتير مهم هيك احنا عرفنا شو يعني سيست وشو هي المشكله؟ طيب ليه احنا كتير مهم انه ندرسها؟ لانها سبب 10% من حالات الاول كلينيك رينال فيلير. اي نوع منها؟ نوع الادلت بوليسيستيك ديزيز، رح نحكي عنه كمان شوي. السبب الثاني انها فيري كومن، فدائما عندنا فيها دايجنوستيك بروبلم سواء كانت للراديولوجيست للباثولوجيست. والشغله الثالثه انه ممكن يخربطوا بينها وبين المالجنانسي، تمام؟ إذا ليش كثير مهم إنه إحنا نهتم فيهم؟ لأنهم كومن، لأنه هم بيسببوا لي كرونيك رينال فيلير، فإذا أنا قللت منهم راح أقلل من حالات الرينال فيلير. الشغلة الثالثة أحيانا بيعملوا confuse with the malignancy. طيب هلا احنا عرفنا شو السبب الرئيسي، هي ديفكت بالسيليا والسنتروسوم. وهلا هاي الديفكت يوجوالي ايش مالها؟ جينيتك ديفكت، وبالتالي رح يكون لها علاقه بالسيلولر ماتوريشن زي ما حكينا بصير عندنا اوفر بوليفريشن. والشغله الثانيه وبتعمل لي سيست فورميشن هذا الاشي، والشغله الثانيه بالري ابزوربشن اوف ذا فلويد. طيب نحكي عنا عن اول نوع اسمه السمبل سيست. من اسمها بس احكي كلمه سمبل معناته هاي السيست رح تكون بس بالكورتكس، تمام؟ هاي واحد. سمبل معناته الفلويد اللي فيها رح يكونوا كلير فلويد. simple معناته single layer of cuboidal or flattened epithelium، تمام؟ من كلمة simple بدي أذكر ثلاث شغلات بس بالكورتكس: clear fluid و single layer من الابيثيليوم. طيب هلا هي usually translucent، تمام؟ بيكون فيها لون، هي عندنا الابيثيليوم اللي مغطيتها بيكون لونها جراي glistening يعني متلألئ وسموث ممبرين، وحكينا single layer of cuboidal. طيب لانها سمبل معناته هي مش مهمه كثير لانها ما بتعمل لي اي كلينيكال سيجنيفيكانس. اذا نو كلينيكال سيجنيفيكانس متى بيكتشفوها؟ بيكتشفوها عنا بوست مورتم، بعد ما يشرحوا الجثه ممكن يشوفوا هاي السيست وين؟ بالكورتكس اوف ذا كدني، تمام؟
هلا هاي السيست اذا عملت لي هيموريج اور بين واكتشفناها، معناها احنا ما بنحكي عن سمبل سيست، وانما احنا بنحكي عن سيست جاي differentiation from kidney tumor. طيب هلا كيف نفرق؟ احنا لو كنا بوست مورتم وطلع لي انا سيست شفتها بالكورتكس، كيف بدي اعرف هاي السيست هي نورمال او عندنا سمبل سيست سوري، او انه هاي السيست جاي اصلا differentiation from kidney tumor؟ السمبل سيست بتكون avascular ما في blood vessel، smooth counter مش زي التيومر بيكونوا عندنا irregular، والشغله الثالثه بيكون عندنا fluid ما بيكون في عندنا solid، لانه احنا عارفين انه التيومر هو عباره عن solid mass. اذا ثلاث شغلات avascular smooth counter وايش fluid not solid. حلو، هذا اول نوع اللي هو simple cyst مش كثير مهم. النوع الثاني اللي هو acquired cyst، هاي مش genetic defect، هاي acquired. كيف؟ عندنا patient بيكون عندهم chronic renal failure، بيعملوا dialysis غسيل، مع ال prolonged dialysis هذا ايش ممكن يأثر على الكدني اللي اصلا ما شالوها، تمام؟ فبصير يطلع فيها cyst وين؟ بالكورتكس والميدلا. قبل شوي كنا نحكي بس بالكورتكس، وصلت على الميدلا ممكن تعمل لي bleeding وتعمل لي هيماتويوريا. الاشي الخطير هون انه هاي السيست اللي إلها علاقة بالدياليسيس ممكن تتحول لرينال ادينوما او حتى لادينو كارسينوما، يعمل لي بيه الوول اوف ذي سيست، تمام؟ هذا النوع الثاني. هلا النوع الثالث ايش هو؟ النوع الثالث هو مرض اسمه بوليسيستيك كدني ديزيز. شو اسمه؟ بوليسيستيك كدني ديزيز. هذا البوليسيستيك كدني ديزيز عندنا له نوعين، النوع الاول اوتوزومال دوميننت بصيب الادلت، والنوع الثاني اوتوزومال ريسيسيف بصيب مين؟ للتشيلدرن. طيب هلا انا بس احكي كلمه بوليسيستيك كدني ديزيز بدون ما افصل لا ادلت ولا تشيلدرن، بدي اتذكر اربع شغلات. واحد، باي لاترال يعني كل الكدني تنتين بصير فيهم السيست. الشغله الثانيه هاي السيست بتتكون لي بالكورتكس والميدلا، تمام؟ الشغله الثالثه سبب تكون السيست هي جينيتك ديفكت، تمام؟ واخر نقطه انه بصير في عندنا انلارجمنت بالكدني. اذا بس احكي كلمه بوليسيستيك كدني ديزيز اربع نقاط، كل الكدني افكتد، بايلاترال، جينيتك ديفكت هي اللي عملت لي هاي السيست، وهاي السيست بتكون موجوده بالكورتكس والميدلا، واكيد لانها بوليسيستيك موجوده بالكورتكس والميدلا وببوث كدني اكيد هدول راح يصير لهم انلارجمنت بالكدني، تمام؟ هاي تنطبق سواء كنا اوتوزومال دوميننت او كنا نحكي اوتوزومال ريسيسيف. نشوف هون شو كاتبين. حكينا اول شيء بايلاترال زي ما حكينا، بايلاترال سيست بالبوث كدني. الشغله الثانيه هاي الادلت زي ما حكينا قبل شوي بتعمل لي 10% من الكرونيك رينال فيلير وبتشكل لي 1 من كل 1000. طيب هاي شرحناها. هلا نيجي نشرح شو هي الباثوجينيسيس اوف ذا بوليسيستيك كدني ديزيز. احنا حكينا جينيتك ديفكت. بالاوتوزومال دوميننت تبعت الادلت بصير في عندنا افكت بالجين اسمه PKD1. هذا البي كي دي 1 بيكون موجود على الكروموسوم رقم 16. هو مسؤول هذا الجين عن افراز بروتين اسمه بوليسيستين 1 و 2. هذا البوليسيستين 1 و 2 وين بيكون موجود؟ مش احنا حكينا نفرون، والنفرون بتكون من تيوبولار ابيثيليوم. هذا البوليسيستين بيكون موجود بين الابيثيليوم. لما يصير في عندنا فلتريشن، هذا الفلتريشن شو رح يعمل لي؟ بمر عندنا الفلويد من خلال التيوبيولز، بس تمر الفلويد بيجي البوليسيستين بحفز الانفلكس اوف مين؟ اوف كالسيوم. ليش الكالسيوم بدخل؟ عشان يعمل انهبت للسيل بوليفريشن. هيك صار الموضوع اسهل انه احنا نفهمه. اذا صار في عندي البي كي دي 1 راح، صار فيه خلل، معناته البوليسيستين راح، معناته ما في كالسيوم انفلكس، معناته ما في انهبيشن للسيل بوليفريشن. معناته ايش راح يصير في عندنا؟ سيل بوليفريشن، وراح يتكون الساك، بعدين تيجي الديفكت بالسيليا وبصير في عندنا ري ابزوربشن للفلويد، فبصير في عندنا ساك فيها فلويد، تمام؟ هذا الاشي اللي بصير عندنا بالبوليسيستيك كدني ديزيز بالاوتوزومال دوميننت، وحكينا هذا بالادلت. هيك حكينا عنا هاي الساك. هون مثلا نفترض انه هذا هو التيوبيول، بعدين صار هيك عنا تتكون هذا الساك، بصير في عنا ووتر وفلويد. الباثوجينيسيس حكيناها caused by inheritance to autosomal dominant. عنا PKD1 بيكون عنا على الكروموسوم رقم 16 والبوليسيستين. طيب هي فاميليال اكيد لانه inheritance، فبتكون من 85 ل 90% فاميليال. شو هي المورفولوجي؟
نتذكر قبل شوي شو حكينا؟ enlargement بالكدني. بيحكي لي انه الكدني ممكن توصل عندنا حجم كثير كبير 4 كيلوغرام لكل كدني، بما انه حجمها هيك صار كثير كبير فراح نحسها as abdominal mass. بالفيزيكال examination we will feel them as ايش؟ abdominal mass. حكينا الكدني راح تتكون من سيست بيكون حجمهم 4 سنتيمتر. هدول السيست بيكونوا filled with fluid دائما. هاي الفلويد ايش نوعها بده يكون؟ يا اما كلير يا اما تربد، يعني في عندنا انفكشن يا اما هيموريج. حكينا بالسمبل سيست لانها سمبل، ايش نوع الفلويد؟ كلير. هون الموضوع معقد اكثر وعندنا بوليسيستيك، معناته ممكن يكون كلير ممكن يكون هيموريج ممكن اصلا يعمل لي ايش؟ انفكشن. طيب هلا السيست احيانا ممكن تاثر برضه على الجلوميرولاي. شو اللي بصير عندنا؟ نرجع لهذيك الصوره. مش احنا هون حكينا انه ممكن بالمدلع ياثر على البلاد فيزل وبالتالي يعمل لي اسكيميك انجري. هلا لما اسكيميك انجري يعني راح يقل البلاد فلو، بما انه راح يقل البلاد فلو تيجي الكدني بتشغل انجيوتنسين 1 انجيوتنسين 2 وبالتالي ايش بصير في عندنا؟ بصير في عندنا هايبرتنشن، انكريز بالبلاد بريشر. هاي هي اول كومبليكيشن، انكريز بالبلاد بريشر، فهمناها. الشغله الثانيه البوليسيستين موجود باكثر من مكان. من الاماكن الموجود فيها بدي اتذكر مكانين. الاول ليفر، وبالتالي ممكن احنا نشوف عندنا حالات فيها سيست بالكدني، اكياس بالكدني، وحالات اكياس بالليفر. هاي الاولى. الحاله الثانيه اللي بتكون موجوده هي بالبلاد فيزل. طيب كيف يعني بالبلاد فيزل؟ احنا عارفين البلاد فيزل فيه بوليسيستين، ما صار في عندنا، صار فيه خلل، ما صار في انهبيشن للجروث، فبيجي هذا البلد فيزل شو بيعمل؟ بيعمل هون دايليتيشن. نتيجه ايش؟ نتيجه الاوفر بوليفريشن. الاوفر بوليفريشن هذا الدايليتيشن انا شو بسميه؟ انيوريزم. هذا الانيوريزم ممكن يصير له رابتشر، صح؟ رابتشر. اذا صار فيه رابتشر معناته ايش بده يصير في عندنا؟ بليدنج. وهاي الحاله اكثر شيء وين بنشوفها؟ بنشوفها بالسيركل اوف ويلز اللي هي بالبرين، وبتعمل لي ايش؟ سب اريكونويد هيموريج. هاي الكومبليكيشن رقم 3. نرجع للكومبليكيشن الاولى. مش احنا حكينا اسكيميك انجري؟ وحكينا الاسكيميك يعني بده يصير في عندنا هايبرتنشن وكمان بقل بلد فلو، معناته ما راح يصير في عندنا O2، معناته راح يصير في عندنا لوس للنفرون، وبالتالي ايش بده يصير في عندنا؟ يوريميا. تمام؟ لانه احنا عم نخسر الوحدات الوظيفيه للكليه وبالتالي ما في عندنا فلتريشن ففي عندنا يوريميا. هاي كمان كومبليكيشن. مش حكينا عندنا هاي السيست عم تكبر فممكن تعمل لي اوبستراكشن، ممكن اوبستراكشن للتيبيولز نفسها، ممكن اوبستراكشن لاي شيء جنبها، والاوبستراكشن بحفز الانفكشن. تمام؟ هدول هم المانيفستيشن. نشوف هون شو كاتبين. حكينا في عندنا اسكيميك انجري، عندنا اتروفي اكيد، حكينا الهايبرتنشن والانفكشن، حكينا ليفر سيست بصير بثلث البيشنت. هاي نشوف هون عندنا السيست بوليسيستيك انلارج بالكدني، بوليسيستيك هيها 4 كيلوغرام، numerous cyst هيها يورين بلويش كولر هيموريدج، نفس الفكره. هون نطلع شو بحكي لي؟ بحكي لي في عندنا ادلت بوليسيستيك. هاي هي السيست، شايفين كيف كبيره؟ تمام؟ وبتاثر على كل شيء جنبها. فنو نورمال تيبيول اكيد لانه السيست بتصير تضغط على هدول التيبيول فبتعمل لهم اتروفي. تمام؟ وهاي السيست احنا حكينا عنها يوجوالي بتتكون عنا من فلاتد ابيثيليوم او كيوبويدال ابيثيليوم. تمام؟ الجلوميرولاي زي ما احنا شايفينها هون نورمال ما تاثرت، بتضلها موجوده بتوين ايش؟ السيست. تمام؟ كلينيكالي حكينا اسيمتوماتيك، متى بتبلش الاعراض؟ ما هو ادلت، اذا الاعراض رح تبلش بعد عمر ال40. نتيجة ايش؟ نتيجة انه هاي الكدني بتكون كبرت خلص بحجم كفاية انه احنا نحسها از ماس. لما تكبر اكيد بده البني ادم يحس في الم، فهو فلانك بين، الم خواصر، او هيفي ديجريدنج سنسيشن. هذا اللي يعني انا حاولت ادور عليها بس اللي فهمته معنى هذا الحكي انه هو عبارة عن chronic pain وبين go on and on، يعني continuous pain. تمام؟ هاي معناها dragging sensation. حلو. مش احنا حكينا عنا السيست عم تكبر، كل ما لها عم تكبر مع مرور الوقت عم تكبر فبصير في عنا ديستنشن بالسيست. لما تعمل ديستنشن يعني بدها تاثر على البلد فيزل، تعمل لي هيموريدج. تمام؟ يا اما بدها تسكر شيء فبتعمل لي اوبستراكشن، والاثنين رح يعملوا لي سيفير بين. وغير البين بما انه عندنا هيموريدج فممكن نشوف في عندنا هيماتو يوريا. حلو. حكينا انه ممكن يصير عندنا يوريميا وعرفنا ليش، حكينا هايبرتنشن، وحكينا عن اليورينري انفكشن نتيجه اوبستراكشن، حكينا عن الانيوريزم سبيشلي ايش بنسميها؟ ساكيولار انيوريزم.
بالسيركل اوف ويلز، بتكون موجوده ب 10 ل 30% من البيشنت وبتعمل لنا هيموريدج. هلا هاي كثير خطيره الحاله، ليش؟ لانها ممكن تعمل لنا يوريميا، كرونيك رينال فيلير، او ممكن تعمل لنا هايبرتنسيف كومبليكيشن، لازم نعمل ترانسبلانتيشن. نيجي نحكي عن تبع التشيلدرن اللي هو اوتوزومال ريسيسيف. احنا حكينا الاشياء الكومن انه هم بايلاترال بالسيستيك والميدلا، وبيكونوا عندنا بيعملوا لي اللارج بالكدني وجينيتك ديفكت. نشوف شو بيفرقوا. هديك كومن، هاي فيري رير. هديك ادلت، هاي تشيلدرن. هناك عندنا اوتوزومال دوميننت، هون في عندنا اوتوزومال ريسيسيف. هاي عندنا قسموها لاربع اقسام على حسب التايم، الوقت اللي ظهرت فيه، وعلى حسب الهيباتيك ليجن. لا بيرينيتال يعني في داخل الرحم، او نيونيتال حديثي الولاده، او الانفنتايل اللي هم البيبي، والجوفينايل اللي هم اكبر شوي. تمام؟ مين هي المست كومن؟ هي الجوفينايل، لا سوري، هي البيرينيتال والنيونيتال. هلا رح نحكي عنهم. طيب نكمل. حكينا جينيتك ديفكت، هناك كان بي كي دي 1، هون عندنا بي كي اتش دي. نركز بي كي اتش دي. هناك شو حكينا؟ بوليسيستن، هون بدنا نحكي فايبروسيستن. هلا الميكانيزم نفسها، نفس الشيء. الفايبروسيستن بدخل لي الكالسيوم عشان يمنع البوليفريشن. ما عندنا فايبروسيستن، ما عندنا كالسيوم بدخل، معناته ما عندنا شيء بيمنع البوليفريشن، فبتكون لي السيست. نشوف المورفولوجي نفس الحكي، بايلاترال بالكورتكس والميدلا. تمام. هون في معلومة كتير مهمة لازم نتذكرها، مش احنا بنحكي اوتوزومال ريسيسيف وتشيلدرن، والتشيلدرن بيحبوا يلعبوا بسبونج بوب او بيحضروا سبونج بوب، وبالتالي ايش بيطلع عنا؟ سبونج لايك ابييرنس بالكدني. هاي كتير مهمة. اذا لو شفنا سبونج لايك ابييرنس بالتشيلدرن معناته دغري لازم افكر اوتوزومال ريسيسيف بوليسيستيك كدني ديزيز. هون شو بحكي لنا؟ بحكي لنا انه الميدلا والكورتكس completely replaced، اذا كلهم بصيروا معبيين ب dilated elongated cyst. تمام؟ وهاي السيست رح تاثر على ايش؟ على الكولكتنج تيبيولز، ونفس الفكره حكينا كيوبويدال سيل، بيكونوا lining with كيوبويدال سيل. اهم شيء لازم نتذكره كمان عن هذا غير موضوع سبونج بوب، لازم نتذكر انه في عندنا 100% من الحالات بصير فيها عندنا مالتيبل سيست ان ذا ليفر. تمام؟ ووين كمان؟ بالبايل داكت. هناك كنا نحكي ثلث الحالات، هون كل الاطفال رح يكون في عندهم مالتيبل سيست بالليفر. ليش؟ لانه الفايبروسيستن برضه بيكون موجود بالليفر، اذا فقدناه من الكدني معناته رح نفقده من الليفر. تمام؟ 100% بصير في عندهم بولي سيستيك ديزيز. حلو. هون ايش حكينا؟ هي اوتوزومال ريسيسيف، بوليسيستيك، بايلاترال، incompatibility with life اكيد لانه بيعمل لي رينال فيلير. حكينا سبونج بوب لايك ابييرنس او سبونج لايك ابييرنس، وحكينا انه ممكن ياثر لي على الايش؟ على الكولكتنج تيبيولز، بيعملها enlarged. كلينيكالي حكينا مين هم الموست كومن؟ البيرينيتال والنيونيتال. طيب هلا يوجوالي هو ممكن يكون فيتال كثير، لانه البني ادم او البيبي لما يكون بالرحم ويصير في عنده رينال فيلير نتيجه هاي البوليسيستيك اللي بتصير بكميه اجريسيف بالكورتكس والميدلا، رح يصير في عندهم رينال فيلير فبتوفوهم بالرحم. البيبي اللي بنولده بضلهم عايشين، او حتى اليونج اللي هم الجوفينايل بدهم يموتوا يا اما بسبب رينال فيلير او هيباتيك فيلير، واللي بيكملوا رح يعملوا congenital hepatic fibrosis. إذا الكومبليكيشن لهذا المرض هو hepatic وبايل داكت. هناك كنا نحكي hypertension، يوريميا، infection، aneurysm. تمام؟ هاي هي الفروقات. هلا نحكي عن المرض الرابع. احنا اول شيء حكينا عن السمبل سيست، بعدين حكينا عن الاكوايرد اللي لها علاقه بالدياليسيس، بعدين حكينا عن البوليسيستيك نوعين، دوميننت وريسيسيف، وهلا بدنا نحكي عن اخر نوع ميدلري. لما احكي ميدلري سيستيك ديزيز بدي اتذكر جملتين. واحد، هون بصير في عندنا اتروفي بالكدني. قبل شوي بالبوليسيستيك شو كنا نحكي؟ كنا نحكي انلارج بالكدني. هون ايش بصير في عندنا؟ اتروفي. هاي واحد. النقطة الثانية اللي بدي اتذكرها انه السيست وين بتتكون؟ بالكورتيكو ميدلري جنكشن. بالبوليسيستيك حكينا بالكورتكس والميدلا، بالسمبل حكينا بس بالكورتكس لانها سمبل. هون الميدلري وين بدها تكون موجودة؟ بالكورتيكو ميدلري جنكشن. اذا اتروفي وكورتيكو ميدلري جنكشن. نكمل. في عنا تو ميجر تايب. الاول ميدلري سبونج كدني، هذا كومن ما رح نحكي عنه لانه هو تقريبا بناين ما بيعمل شيء. المهم اللي بدنا نحكي عنه اسمه نيفرونوفيسيس ميدلري سيستيك ديزيز. ميدلري سيستيك ديزيز عرفنا شو يعني.
نحكي على ايش يعني كلمة نفرونثيسيس. هاي الكلمة معناها loss of نفرون. طيب كيف بتصير؟ خلينا نشوف هون. أول إشي إحنا عارفين كدني نفرون، هاي النفرون في عنا الانترستيشيوم وفي عنا التيوبيولز. بسبب خلل جيني إيش بصير في عنا؟ هذا الانترستيشيوم هون اللي هو حوالين هاي الكدني، إيش بصير فيه؟ أو سوري، حوالين هدول التيوبيول هاد بصير فيه عنا انفلاميشن، وانفلاميشن بصير مليان بإيش؟ بماكروفيج بنيوتروفيل وانفلاماتري سيل، ونتيجة الانفلاميشن رح يصير هون في عنا كمان فايبروسيس. فلما هذا الانترستيشيال يصير فيه فايبروسيس رح يأثر على هدول التيوبيولز، فهدول التيوبيولز نفسهم شو رح يصير فيهم؟ اتروفي، رح يصغروا. بما انه صار في عنا اتروفي يعني ما رح يصير في عنا فلتريشن appropriate way، صح؟ بما انه ما عندنا فلتريشن يعني اليورين رح يكون مور دايليشن، ما رح نعمل هون ري ابزوربشن للووتر، لانه احنا عارفين انه وظيفه هدول التيوبيولز انها تعمل ري ابزوربشن للووتر. هدول التيوبيول صار فيهم اتروفي معناته ما في ري ابزوربشن للووتر، معناته الووتر شو رح يصير؟ رح يطلع مع اليورين. معناته شو رح يكون عندنا المشكله؟ رح يكون عندنا المشكله بوليوريا، تمام، لانه كل الووتر عم تطلع ما عم يصير عندنا ري ابزوربشن. والشغله الثانيه بوليدبسيا، رح نعطش لانه كميه الووتر في جسمنا عم بتقل لانه ما عم بصير لها ري ابزوربشن. وهيك احنا شو عم بنكون نخسر؟ عم بنكون نخسر نفرون، وبالتالي احنا عم اللوس اوف نفرون بنسميه نفروثايسيس. هلا بعد عمليه اللوس اوف نفرون بتبلش هون السيست تظهر عنا بالكورتيكو ميدلري جنكشن وبتزيد الوضع سوء. تمام. هلا ليش بتظهر؟ نفس الفكره، سيست كيف تكونت؟ سنترومير سيليا ديفكت. تمام، هيك فهمنا ايش يعني نفروثايسيس. طيب نرجع مره ثانيه للقبل، احنا حكينا نفروثايسيس ميدلري سيستيك كومبلكس قسموه برضه لأربع أقسام على حسب العمر. في عنا الانفنتايل بيبي، جوفينايل أكبر شوي تقريبا لعمر 5 سنين، والأدلسنت اللي هم الأكبر والأدلت. هلا كمان هم رجعوا قسموه لقسمين، القسمين عنا على حسب الباثوجينيسيس. احنا حكينا جينيتيك ديفكت، تمام. هلا إذا كان الجين الانفولف هو من NPH من 1 ل 5 معناته بشمل الانفنتايل والجوفينايل والادلسنت، تمام. ونفس الفكره حكينا هون في عندنا بروتين برودكت بتاثر على السيليا، والسيليا اصلا بتساعد بالسيلولري ديسفانكشن، نفس فكره البوليسيستيك كدني ديزيز، نفس اللي حكيناه. وبالتالي هون ايش بنسميه؟ اذا كان الجين الافكتد NPH1 ل 5 معناته انفنتايل وجوفينايل وادلسنت، ومعناته المرض اوتوزومال ريسيسيف. إذا كانت الجين المتأثرة هي MCKD1 و 2 معناتها هاي بالأدلت، والأدلت إيش ماله؟ أوتوزومال دوميننت. إذا دائما الأدلت بدها تكون عبارة عن أوتوزومال دوميننت زي البوليسيستيك. طيب مين الموست كومن فورم؟ هي الجوفينايل، بتكون عندنا 5 ل 20% من هدول الجوفينايل إيش بيعملوا لنا؟ إكسترا رينال مانيفستيشن، زي إيش؟ زي ريتينال أبنورماليتيز، يعني مشاكل بالعين. طيب أهم معلومة لازم نتذكرها، غير مش احنا حكينا أتروفي وحكينا إنه بالسيستو ميدلري أو سوري بالكورتيكو ميدلري جنكشن بتصير السيست، والشغلة الثالثة اللي لازم نتذكرها إنه هذا المرض هو the most common genetic cause of the end stage renal disease بالchildren والadult. إذا شو هو الموست common genetic cause؟ هو الميدلري cystic disease. نكمل. جروسلي حكيناها small وcontracted. هلا هيستولوجي ايش رح نشوف؟ حكينا رح نشوف فلاتند اوريكيوبويدال سيل، هاي اصلا كلهم بيكونوا فلاتند اوريكيوبويدال، ما عاد نتذكر السمبل ايش تكون سنجل لاير. نكمل. حكينا كورتيكو ميدلري جانكشن، ممكن نشوف اني اذر عندنا نون سبيسيفيك زي مثلا الكرونيك تيوبولار انترستيشيال نفرايتس سهله، ثيكند بيسمنت ممبرين هاي بنشوفها كمان بالجي ان، ممكن تيوبولار اتروفي اي سكار اي فايبروسيس اي انترستيشيال انفلاميشن ممكن يضغط على هدول التيوبيولز ويعمل لهم اتروفي زي ما شرحنا قبل شوي. الكلينيكال حكينا بوليوريا بوليدبسيا وعرفنا ليش، وحكينا اكيد رح يتحول لكرونيك رينال فيلير بعد 5 ل 10 سنين، وحكينا ليش؟ لانه بنخسر نفرون، نفروثايسيس، نفرون لوس، اي مرض فيه نفرون لوس ممكن يتحول لكرونيك رينال فيلير. اخر شيء هذا المرض صعب جدا انه نعمل له دياجنوسيس لعده اسباب، ما في اي سيرولوجيكال بالدم نورمال. الشغله الثانيه السيست بيكونوا كثير سمول ما بنشوفهم راديولوجي، والشغله الثالثه حتى لو بدنا ناخذ بايوبسي
منطقة الكورتيكو ميدلري جانكشن ما بنقدر نوصلها، تمام؟ فإحنا ما بنشوفهم. كيف بنشخص هدول الأطفال؟ بنشخصهم عندنا family history، ما احنا حكينا هو genetics، والشغلة الثانية unexplained chronic renal failure، تمام؟ ما احنا حكينا most common genetic disease lead to chronic renal failure شو هي؟ الميدلري cystic disease، تمام؟ اوكي، هيك احنا بنكون خلصنا. نعمل مراجعة سريعة. cyst عرفنا ليش بتتكون، بصير عندنا ديفورميتيز بالسيليا والسنتروسوم نتيجة جينيتك ديفكت بمعظم الحالات. أول إشي حكينا عن السمبل سيست، بعدين حكينا عن اللي لهم علاقة بالدياليسيس أدينوما أو أدينوكارسينوما، حكينا عن البوليسيستيك دائما بايلاترال انلارجمنت جينيتك ديفكت وبالسيست والميدلا، وإلها نوعين، اوتوزومال دوميننت ادلت واوتوزومال ريسيسيف تشيلدرن، وحكينا ايش الفروق بينهم. واخر إشي اللي هو الميدلري سيستيك ديزيز اتروفي وعلى الكورتيكو ميدلا، وايش بصير في عندنا انترستيشيال وتيوبولار اتروفي، تمام؟ يعطيكم العافيه.